حين ينتزع الدفء من البيوت وتغدو الطفولة بلا عنوان، يبقى فعل الخير وطناً لا نهدم. خريطة العالم ليست هادئة كما تبدو. حرب في أفغانستان فيما تعاني فلسطين من الاحتلال. في تلك اللحظة تتشكل لبنة قطر الخيرية الأولى، مبادرة مجتمعية وإنسانية وضع لبنتها الأولى عدد من الشباب القطري في الثمانينيات من القرن الماضي. كتب لها القبول لتتحول خلال سنوات قليلة إلى إحدى أكبر منظمات العمل الخيري في العالم. استمرت خريطة الأزمات الإنسانية في الانتشار حول العالم في مطلع تسعينات القرن الماضي. تزايدت أعداد ضحايا الحروب والأيتام ومتضرري الفقر والحرمان. حينها كانت تلك اللبنة الأولى قد تحولت إلى أساس متين ينظر إلى حاجة المجتمعات المتأثرة بالأزمات وإعانتها والمساهمة في تفريج كربتها، لتتحول إلى مؤسسة قطر الخيرية وتفتح آفاقاً جديدة للعمل الإنساني المهني المؤسسي والمتخصص. هذا التحول المؤسسي أتاح مواصلة وتطوير مسيرة العطاء لتمتد يد الخير والعطاء من المجتمع القطري إلى مناطق جديدة ملبية بأشكال متنوعة من الاحتياجات الإنسانية. فخلال السنوات الخمسة الأخيرة تمكنت قطر الخيرية من تقديم الدعم ل53 مليون محتاج في 70 دولة بقيمة تتجاوز 6 مليارات و600 مليون ريال قطري، شمل توفير الغذاء والبنية التحتية ومشاريع التعليم والإغاثة وبناء المساجد وتوفير فرص العمل والحياة الكريمة. وعبر السنين أصبحت قطر الخيرية من أكبر حاضنات الأيتام حول العالم عبر مبادرتها رفقاء التي تساهم في توفير حياة كريمة للأطفال المحرومين وأسرهم، حيث تكفل قطر الخيرية اليوم أكثر من 220 ألف يتيم في 50 دولة لتسهم في تعليمهم وتمكينهم وإخراجهم من دائرة الاحتياج، باعتبار تنمية رأس المال البشري شرط ازدهار المجتمعات ومفتاحها الاستثمار في تعليم وصحة الأطفال المحرومين. لتصنع هذه المبادرة قصص نجاح ملهمة للمستقبل أسهم أهل قطر في صناعتها. كما عملت قطر الخيرية على إنقاذ الأرواح والتخفيف من معاناة المتضررين من الأزمات حول العالم، حيث تعد في مقدمة المنظمات المستجيبة للكوارث والأزمات الإنسانية في المنطقة بحسب تقارير مكتب الأمم المتحدة لتنسيق الشؤون الإنسانية الأوتشا. وتعد قطر الخيرية من أكبر المنظمات الداعمة للاستجابة اللازمة الإنسانية في سوريا وفلسطين والصومال واليمن والسودان وزلزال تركيا، كما تقدم دعماً مستمراً للاجئين والنازحين من الروهينجا وغيرها من الدول والمجتمعات المتأثرة بالأزمة. تساهم قطر الخيرية بفاعلية في تحقيق التنمية الشاملة والمستدامة للمجتمعات المحتاجة حول العالم. أكثر من 25 مليون مستفيد من مشروعات قطر الخيرية التنموية. حصدت مشاريع الأمن المائي نصيب الأسد ب10 ملايين مستفيد، تبعتها مشاريع الغذاء بأكثر من 5 ملايين مستفيد، ومشروعات التعليم بقرابة 1,200,000 مستفيد، والرعاية الصحية تجاوزت 8 ملايين ونصف مستفيد، وحلت مشاريع توفير فرص العمل ب170 ألف شخص، ومشروعات السكن المناسب بأكثر من 70 ألف شخص. ومن مشاريعها النوعية في هذه المجالات على سبيل المثال برنامج ديمومة العمل للمستقبل في تونس، ومشروع مدينة الشيخة عايشة العطية للأيتام في السودان، وبرنامج التنمية من أجل السلام في دارفور، وإنشاء مدينة الأمل لدعم العودة الطوعية للاجئين السوريين، ومشروع دعم سلسلة القمح لتعزيز الأمن الغذائي في الشمال السوري، والمجمع السكني في متروفيتسا في كوسوفا. إضافة لتوفير المياه الصالحة للشرب في عدد كبير من الدول حول العالم، ففي خلال ال5 سنوات الماضية تم حفر أكثر من 43 ألف بئر وفرت الماء الآمن للشرب بشكل دائم لملايين الأشخاص بكرم ودعم من أهل قطر.
واليوم تتمتع قطر الخيرية بحضور واسع وقدرة على الوصول إلى المستفيدين والمجتمعات المحتاجة عبر شبكة من المكاتب الميدانية تغطي أكثر من 30 دولة في إفريقيا وآسيا وأوروبا، إضافة إلى شبكة واسعة من الشركاء الدوليين والمحليين تغطي أكثر من 70 دولة حول العالم. كما عززت قطر الخيرية علاقتها وشراكاتها الاستراتيجية مع مختلف الوكالات التابعة للأمم المتحدة بأكثر من 100 اتفاقية تعاون وشراكة. وفي كل شتاء تنطلق قوافل قطر الخيرية إلى أكثر من 20 دولة لتوفر للأطفال والنساء والمحتاجين ما يحميهم من البرد، فتصل قوافلها لمناطق الأزمات والدول الأشد احتياجاً، كل ذلك بدعم سخي من أهل قطر. ولأن أسمى العطاء أن تمنح علماً يفتح الآفاق ويضيء العقول ويمكن الأجيال في بناء مستقبل مشرق لهم ولأوطانهم. توسعت نشاطاتها بتقديم الدعم لإنشاء مئات المدارس لمختلف المراحل العمرية للمساهمة في توفير الحق في التعليم الجيد لفئات حرمتها الحروب والفقر من الحصول على التعليم. وليست المشاريع التعليمية المنفذة في غانا إلا أحد الأمثلة على قصص النجاح في مجال توفير التعليم الجيد للأطفال. ولأن أعظم الأعمال أجلها غرس كلام الله في القلوب، افتتحت قطر الخيرية المئات من مراكز تحفيظ القرآن الكريم والمساجد بجانب عشرات المشاريع التعليمية، ما يعكس نظرة المجتمع القطري لمفهوم الإحسان. وفي شمال سوريا أطلقت قطر الخيرية مشروع دعم سلسلة القمح لدعم المزارعين بالاحتياجات الأساسية وتأهيل الصوامع وتركيب مطحنة متطورة وشراء مئات الأطنان وتوفير الحياة الكريمة للأسر المحتاجة. برنامج شكل حلاً جذرياً لمواجهة خطر انقراض بذرة القمح السوري، ما جعل المشروع نقطة تغيير حقيقية لتوفير الأمن الغذائي بشكل مستدام. كبر الحلم وكبرت معه الجهود، فكانت مدينة الأمل في ريف حلب الشمالي بسوريا والتي احتضنت 1400 أسرة نازحة، شملت 9 أحياء بمرافقها الحيوية الكاملة لتعيد روح الوطن وتساهم في وجود مأوى كريم للنازحين. واصلت قطر الخيرية جهودها الإنسانية في مجال التعافي، فقامت بإطلاق مشروع ترميم وإعادة تأهيل 1500 منزل. وفي إقليم دارفور بالسودان سعت قطر الخيرية في تحقيق هدف التنمية من أجل السلام عبر إنشاء 10 قرى خدمية متكاملة كمساهمة في المبادرة التي أطلقتها دولة قطر وحظيت بالتأييد الدولي، فضلاً عن مشاريع تنموية نوعية داخل القرى وإطلاق مشاريع إنسانية لإنقاذ النازحين هرباً من ويلات النزاع. وفي أفغانستان حلقت طائرة الخير ما بين الدوحة وكابول، فجمعت شمل 260 قاصراً أفغانياً مع عائلاتهم في الدوحة، وقدمت الدعم والرعاية لأكثر من 12,000 لاجئ أفغاني. كما قدمت قطر الخيرية مساعدات إنسانية عاجلة للمتضررين من الفيضانات في أفغانستان. وطوال مسيرة قطر الخيرية ظلت التقنية حاضرة لدعم جهود وكفاءة خدماتها لضمان الشفافية والمصداقية في إيصال المساعدات للمستحقين. وتطور المنظمة باستمرار أنظمتها ومعاييرها الإدارية وفق أفضل الممارسات العالمية، وحصولها على 6 شهادات آيزو في مجالات مختلفة، مما يؤكد على تميزها الإداري وفق المعايير الإدارية العالمية. تسعى قطر الخيرية إلى المشاركة الفعالة في تحقيق استراتيجية قطاع العمل الخيري والإنساني في دولة قطر، استراتيجية التنمية الوطنية الثالثة، والمساهمة في تحقيق رؤية دولة قطر لعام 2030 عبر تعزيز التضامن الدولي، لتظل قطر الخيرية رمزاً للتضامن الإنساني وجسراً راسخاً يصل دولة قطر بمختلف شعوب العالم، حاملة رسالتها في نشر الخير وبناء مستقبل أكثر عدلاً وإنسانية من أجل حياة كريمة للجميع.